أرحب بكم أصدقائي من جديد ونلتقي في معلومة جديدة لليوم. I welcome you, my friends, again, and we meet with new information for today. الفكرة الأولى هي برقم 430 وهي حساب مجموع عدد الخلايا الموجودة بعدة أوراق. The first idea is the number 430, which is to calculate the sum of the number of cells that exist after leaves. الجمع نحن نعرف صم تجمع مجال من الخلايا، أما هذه الصم تجمع ما هو موجود في الورقة جوج والورقة جاد والورقة جاد. الموحد بين هذه الثلاث أوراق أن خانة الجمع هي دائما موجودة في B7 أو لا شرط. نحن لدينا ضمن ميزات الإكسل في تبويب الداتا نافذة الجمع، وأيضا يوجد تحكمات أخرى وعامة بكل الأمور الخاصة بالمتوسط وأكبر وأصغر. وهنا نحن نحدد أننا نريد من الورقة جاك الخلية B7 ونريد من الورقة جاك الخلية B7 ونريد من الورقة ناتج هذه البرمجة تظهر هنا. ناتج هذه البرمجة تظهر هنا بدون وجود أي علاقة في خانة شريط السياق. فإذا ما تم تسجيله هو تحديد خلية معينة في الورقة المنفصلة وطلب هذه النافذة وتحديد أنها يجب أن تذهب إلى الخانة الفلانية في الورقة الفلانية والخانة الفلانية في الورقة. عندما نضيف زر آد نستطيع أن نتحكم بمواقع وخلايا وأسماء الورقة والناتج تعطينا جمع هذه الخلايا. فإذا هي من الدالات المهمة والنوافذ المهمة. الفكرة الثانية هي برقم 429 وهي حساب عدد الأيام والأشهر والسنوات بين تاريخين. The second idea is the number 429, which is to calculate the number of days, months, and years between two dates. برمجة جديدة ومفيدة. لدينا تاريخ الأول والتاريخ الثاني، ونريد أن نعرف عدد الأيام وعدد الأشهر وعدد السنوات بين التاريخ الأول والتاريخ الثاني عن طريق برمجة الفيجوال. نلاحظ هنا يوجد دالة فانكشن تم تصميمها تأخذ أي واحد وأي اثنين. تطلب هذه الدالة أن نضع قيم في أي واحد وأي اثنين وتعطينا الناتج أن هذا الفرق هو سنة وشهر و22 يوم. كيف تمت هذه البرمجة؟ لنصنع القليل من التغييرات. نلاحظ أنها تتفاعل هذه الدالة، وهذا هو الخيار الأول وهذا هو الخيار الثاني، التاريخ الأول والتاريخ الثاني. تقول هذه الدالة أن السنة تساوي السنة الثانية ناقص السنة الأولى. نلاحظ أنها أخذت رقم 1. ويوجد دالة if تقول أن الأشهر إذا كانت أشهر السنة الأولى أكبر من أشهر السنة الثانية. نلاحظ أنها لا تتوافق، لأن أشهر السنة الأولى 12 وأشهر السنة الثانية هي 12، فإذا متساويين. تأخذ الاحتمال الثاني أن
أشهر السنة الأولى وأشهر السنة الثانية أصغر من السنة الأولى أيضا لم تتوافق، فإذا في هذه الحالة نقوم بالطرح، ونلاحظ أن المانز أخذت قيمة 0 لأنه لدينا شهر 12 بشهر. نأخذ الاحتمال البرمجة الباقية، تقول الأيام الموجودة في التاريخ الثاني هل هي أصغر من الأيام الموجودة في التاريخ الأول؟ نلاحظ أن التاريخ الثاني أيامه 20 وهنا أيامه 22، فإذا في هذه الحالة 20 أصغر من 22 تحقق الطلب، نقوم بعملية طرح للشهر، فإذا هذا الشهر الآن أصبح ناقص 1، كان 0 أصبح ناقص 1. لنكمل البرمجة ونلاحظ ما تبقى لدينا. في هذه الحالة نعطي شرط أن الأيام الشهر الثاني تساوي الشهر بالشهر الثاني تساوي الشهر بالسنة بالتاريخ الأول، الشهر بالتاريخ الثاني يساوي الشهر بالتاريخ الأول، فإذا تحقق في هذه الحالة نطرح السنة إلى 1، فإذا أصبحت 0. إنها احتمالات لكي نعطي الرقم الصحيح. في هذه الحالة نعطي الشهر رقم 11، في هذه الحالة أعطي الشهر رقم 11 لأنها مدسة. ونكمل البرمجة لنقول أن اليوم في التاريخ الثاني ناقص اليوم في التاريخ الأول. إذا عملنا عملية طرح للأيام فإذا نحصل على اليوم أنه ناقص 2، وبهذا يقول إذا اليوم كان أصغر من 0 تحقق تؤخذ الشهر التاريخ الثاني ويطرح منه 1. فإذا نلاحظ أن ما هو موجود في الشهر التاريخ الثاني 12 يطرح منه 1، ويقال أن المتغير إذا كان يساوي 0 فإذا المتغير يأخذ رقم 12 وتدخل بالحلقة الكيس. نلاحظ أن الام هنا أخذت رقم 11، فإذا إنها لا تتحقق في هذا الخانة تتحقق في الاحتمال الثاني، فإذا احتمال 4 و6 و9 و11 لأننا يجب أن نزيد الأيام 30 زائد الأيام الموجودة. نحن لدينا ناقص 2، فإذا حصلنا على 18. في هذه الحالة تحت البرمجة آخر سطر هي عبارة عن عدد. نلاحظ أن اليوم أصبح 28 والشهر أصبح 11 والسنة أصبحت 0. الآن سوف يعرض ما تم استنتاجه، وحصلنا على أنه لا يوجد فرق في السنوات، لأننا الشهر 12 للشهر 12 يوجد فرق في الأشهر فقط ويوجد فرق في الأيام فقط. هذه هي البرمجة. البرمجة ليست معقدة لكنها عالجت جميع الاحتمالات. الفكرة الثالثة هي رقم 427 وهي لتفعيل التحسس قبل الكتاب. The third idea is number 427, which is to activate the sensitivity before writing. التحكم بالكتابة. نستطيع أن نتحسس أن المستخدم الآن يستخدم كتابة الكيبورد أو لا يستخدم كتابة الكيبورد. هذا السطر البرمجي الذي يعطي تنبيه للمبرمج أننا نستطيع أن نتحسس بأن المستخدم الآن يستخدم الأحرف للكتابة، أو أننا نفاعله على الفوز، أو أننا لا نستطيع أن نتحكم بأن المستخدم يستطيع أن يتحكم بالكتابة. من البرمجيات المهمة لكي يكون برنامجنا أقوى، يستطيع أن يسجل هذا السطر
application لكي نوقف عملية الكتابة أو لكي نفعل عملية الكتابة. الفكرة الرابعة هي برقم 423 وهي برمجة إنشاء مجلد. The fourth idea is number 423, which is the programming of creating a folder. إنشاء مجلد من داخل ملف الإكسل نعطي أمر للويندوز لإنشاء مجلد ضمن مسار معين. لاحظ هذا هو السطر، هذه هي البرمجة وهذا هو المجلد. نحن لدينا في قسم B مجلد اسمه جيم جيم، الآن نريد إنشاء داخله مجلد باسم جيم. نلاحظ أن هذا هو المسار، يوجد مجلد جيم جيم، هنا لا يوجد مجلد آخر. عندما نطلب البرمجة نلاحظ تم إنشاء مجلد. فإذا إنها من البرمجيات المهمة أيضا أننا نتحكم بإنشاء مجلد، وتبعا للدروس السابقة وإنشاء ملفات ونسخ عن الملفات وإرسالها إلى مكان معين. الفقرة الخامسة والأخيرة لليوم هي رقم 422 وهي برمجة معرفة حجم الملف. The fifth and last paragraph of the day is number 422, which is the programming of knowing the size of the file. معرفة حجم ملف الإكسل الذي نعمل عليه. سطر برمجي صغير جدا يعالج موضوع أننا لدينا ملف، هذا الملف موجود في مجال مسار D ضمن مجلد جيم جيم اسمه MDR3. السطر البرمجي يقول أن المتغير فايل لاين نريد أن نعرف حجم هذا الملف، ثم الناتج يرجى أن يعرض في الخلية B2. لكي نطلب حجم هذا الملف نلاحظ أن الخلية B2 أخذت الناتج وعرضته. فإذا اليوم هنا إذا طلبنا مباشرة استطعنا أن نعرف حجم الملف. أشكر متابعتكم أصدقائي، نلتقي في الأسبوع القادم مع معلومات جديدة. بأمان الله، إلى اللقاء. Thank you for following, my friends. We will meet next week with new information. God willing, bye.